Mais je t'en prie, je suis là pour ça. هنا كيبينوا لنا داك البواخر اللي كانوا كيطيحوا في البحر، وبزاف ديال الحوايج كانوا كيلقوهم فيهم. هادو الغطاسه اللي كانوا كيجبدوا داك الشيء، bon في بزاف ديال البلايص. Les fonds marins préservés de Saint-Raphaël sont particulièrement réputés. Mais au Dramont, l'un des sites très prisés est la plongée sur un village miniature englouti par 25 mètres de profondeur. Églises, chaumières et masures ont été immergées dans les années 60 au pied d'une arche naturelle pour les besoins d'un film intitulé L'enfant et la sirène, qui ne sera finalement jamais réalisé. Bon, je vais faire un peu des. Je vais faire des trois. هادو بحال الفخار كانوا كيحطوا فيهم كل حاجه، كاين اللي كيحطوا فيها الزيت، كاين اللي كانوا كيحطوا فيها العسل، كانوا كيحطوا فيها اللحم، les fruits، الدجاج، بحال المهم كانت بحال الخزين اللي كيكون عندنا حتى حنا في المغرب. عندنا الخزين بزاف ديال الحوايج اللي كنديروهم بحال في البوادي، كيديروا داك مطموره اللي كيديروا فيها الزراع، كيديروا فيها السمان، كيديروا même هادو كي عندنا حنا في المغرب كنديروا فيهم مثلا السمان، كيديروا فيهم العسل بحال هكا. كانوا باش كانوا كيحافظوا على الماكلة ديالهم وداكشي اللي عندهم، وهما كانوا كيستعملوا الشراب بزاف على داكشي، كانوا كيديروا داك كيخمروا داك الشراب في هاد. هنا من les accessoires اللي كانوا كيلقاو في داك البواخر او في داك المناطق اللي مشى عليهم طلع عليهم الماء، ومن الحوايج اللي كانوا داك الاشياء اللي كانوا كيطيبوا فيها، من المعالق، من les fourchettes، من الغطيرات، من كل شيء. انا عجبني هذا الشيء بزاف، ولقيتو ان تقريب من الثقافات ديالنا، وباننا حنا كنستعملوا هذا الشيء بزاف. تقريبا افريقيا عندهم هذا الشيء، مازال دابا باقيين كنستعملوا هاد بحال الطواجن ديال الطين، بحال داك القليلات اللي كنديروا فيهم الماء. هنا داكشي ديال la couture ديال الخياطة، شنو كانوا كيديروا في، يعني كي كيديروا يخيطوا، كي كيديروا يجمعوا مثلا حاجة مع حاجة، حيت هما كانوا كيستعملوا اكثريا الجلد، فكانت عندهم شي حوايج ديال الخياطة، وكانوا كيصوبوا داكشي من القرون ديال الثور، ديال الجاموس. هادو هما الحوايج اللي كانوا، même السكاكن وداكشي، هادشي باش كانوا كيصوبوا بيهم المشاطي. بزاف ديال الحوايج اللي كانوا كيصوبوهم من هذا les colliers. شوفوا les colliers هادو، داك الجماجم اللي كانوا كيتلقاو ديال الناس اللي كانوا كيموتوا والناس اللي كانوا كيبقاو تماك. هادو شي حوايج، هادو بحال الاسلحة اللي كانوا كيصيدوا بها الحيوانات وداكشي، حيوانات و بحال النبوله، النبل، نبوله مع النبل. وهاد المقطع ما نحيدوش. او كانوا شي حوايج في الصراحة بالنسبة لينا حنا تنقولوا بان حوايج يعني بدائيه، يعني هذا، ولكن الصراحة كان عندهم شي حاجات اللي كانت قوية شي شويه، بحال هاد الاشياء اللي كانوا في داك العصر كانوا كيصوبوهم. هادي داك اللي كانوا كيحطوا بها داك باش كيتقلوا بها داك البواخر. هادو هما اللي كانوا كيتقلوا بهم البواخر. انا ما بغيتش ندير موسيقى، ما بغيتش ندير حتى شي حاجه، بحيث اصلا حيدت الصوت parce que كانوا الناس بزاف كيهضروا وكانوا les touristes كيشرحوا هذا الشيء هذا، وكان الصداع بزاف، على داكشي حيدت الصوت. هاد بعض الرسومات اللي كانوا كيرسموهم على الحيط، بحال الرسومات اللي كانوا كيرسموا اللي كانوا كيرسموا الفراعنة في الحيط. بحال واحد la cave كتهبط فيه، كاين فيه بزاف الحوايج. لحقاش كانوا الناس بزاف بزاف ديال الحوايج ما قديتش نصورها، لان كانوا des groupes، كانوا الناس كيجيو كيشوفوا، كانوا الدراري الصغار كيجيبوهم المدارس وداكشي باش كيشوفوا هادشي. فبزاف ديال الحوايج اللي ما قديتش نصورها، surtout فاش كيكونوا الدراري كيمشيو، c'est interdit راكم عارفين. C'est tout petit, carré, minuscule, ça cuit dans l'eau 20 minutes. Et tu rajoutes du reblochon par-dessus. Là, هاد البلاصة هادي زوينه، كانت شداتها بنتي وكانت كتلعب فيها، جاتها في شكل. المهم ما تديوش على المونتاج وما تديوش على بزاف د الحوايج، حيت اول مرة كندير واحد الفيديو اللي كندير فيه مونتاج، مازال ما تنعرفش ندير مونتاج، مازال ما تنعرفش نهضر، مازال ما كنعرفش نعبر. هذا داك اللباس اللي كانوا كيلبسوا الغطاسه اللي كانوا كيهودوا قديم طبعا ماشي دابا، اللي كانوا كيهودوا، فيه بزاف ديال الحوايج. الحوايج. هذا bien sûr كنبين داك البلاصة اللي حاطين فيها. تما كاينه في الدروج، ما قديتش نطلع parce que انا كنت حامله، فما قديتش نطلع حيت كاين الدروج وكاين بحال كاين l'église وكاين بزاف ديال الحوايج الفوقا هما يتشافوا، حيت راجلي طلع ولكن انا ما قديتش نطلع حيت الدروج وعندي la petite، فكان عليا شوية صعيب الحال، ما قديتش. المهم هادو هما الحوايج اللي كانوا كيستعملوا. صراحة واحد ال musée زوين وراه موجود في جميع تقريبا المدن.